بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الفيديو هذا راهو تتمة الفيديو السابق اللي كنا نحكيو باللي كان عندنا لافويت تاع الزيت من هنا على البلاصة هذه. كما راكم تشوفوا البلوك رانا درنالو مسحة خفيفة، بوليساج بابي فير نيطوينيه بيان، والكلاسة رانا ديناه التور، درنا لها مسحة خفيفة باش نحطو جوان كلاس تاعنا. ها هو ونظفناه بيان كيما راكم تشوفوا، تنظيفها باهية. دركا رايحين نحطو جوان كلاس كيما راكم تشوفوا. هذا البلوك باش تكونوا على علم، كيما راكم تشوفوا فيه لا ماركاج دو هذيك باش تبين لكم باللي بلوك ماشو ممسوح عند التورنير يعني. وبالمناسبة بدلنا لا بومباو كيما راكم تشوفوا، وجوان سبي فير بلوكا اللي هو 42 60 فوا 7، ورايحين نبدلو جوان سبي اللي من الفوق تاع الاربراكام 32 فوا 46 فوا 6، يعني باش تجي الخدمة باهية بإذن الله. ولافويت تاع الزيت هذيك راهي ناتجة من الكلاس كان عوج، وبربي ان شاء الله رايحين نركبوها بإذن الله تخرج وتشوفوها ان شاء الله. نشاركو المنوض كيف كيف.